وكله يلا وهيخرب كده كدب بقى، بقولك ده كداب كدب الابل. بتطلع النهارده البوم بوم. اهو تيجوا عند الفلوس وزعل بقى وكلام فاضي. البوم بقى بالنسبه لهم البوم ان انت مش هتغرق، لا خليها ليك، انا مش عايز ليا حاجه. وان كل الكلام الفارغ اللي طلع انه يلا بقى انسوه، يلا ينعل ابو اللي جابك يا ابن الكلب يا واطي. ده يترمي ورا ايه اي جبل بقى، ارموه كده ورا. هتفضل مش شعبط في الكذب كده يا كذاب يا ابن الكذابه. يلا هو كلها سنتين ويحصل الانديه اللي هبطت والانديه اللي مش عارف ايه. يلا جاي حامي انت وفاير وبتاع واحنا لسه في اول الشهر. يلا بالسلامه. مين ده يا ابني اللي بالسلامه؟ ايه انت هتكبر ياض عليا ولا ايه؟ السمك مهما كبر الحوت هيفضل حوت. باي منطق؟ ده نص مصر، نص مصر. كداب يا خيشة كداب قوي، انا كنت فاكرك فهلاوي. كداب يا خيشة راجل اصول، خليك رجولة مع دول ودول. يا سافلة يا حقيرة يا سافلة